اهلا بيكم سنه ثالثه اعدادي. النهارده هنشرح مع بعض الجزء الثاني من الدرس الاول بعنوان مصر بين المماليك والعثمانيين. وعرفنا مع بعض في الجزء الاول من الدرس ان مصر بلدنا بقت ولايه عثمانيه بعد معركه الريدانيه، يعني بقت بلد تابعه للدوله العثمانيه، ومصر هتفضل تابعه للدوله العثمانيه نحو 4 قرون، يعني 400 سنه، لان القرن 100 سنه. طيب مصر بلدنا كانت عامله ايه في ال4 قرون دول؟ كانت حته ولايه معزوله عن المؤثرات الحضاريه اللي كانت في اوروبا في الوقت ده، يعني اي حاجه جديده او تطور بيحصل في اوروبا في الفتره دي يبقى مصر اثناء حكم العثمانيين ليها اللي استمر 400 سنه هتقول له اصبحت مصر ولايه معزوله عن اي مؤثرات حضاريه حديثه كانت بتحصل في اوروبا في الوقت ده. يبقى اوروبا في الوقت ده كانت بتتقدم بطريقه كبيره جدا جدا، ومصر كانت معزوله لمده 4 قرون عن العالم كله. طيب تعالى بقى نتكلم عن ملامح الحياه في مصر ابان الحكم العثماني. يعني ايه الكلام ده؟ يعني هنتكلم عن شكل الحياة في مصر أثناء الحكم العثماني كان عامل إزاي في الوقت ده. كلمة أبان معناها هنا أثناء الحكم العثماني. لما تيجي تتكلم عن الحياة في مصر هتتكلم عن 4 حاجات. أول حاجة الحياة السياسية، والحياة الاقتصادية، والحياة الاجتماعية، والحياة الفكرية والثقافية. يعني لما تيجي تتكلم عن شكل الحياة في مصر أثناء الحكم العثماني هتتكلم عن كام حاجة؟ 4 حاجات. منها الحياة السياسية، يعني نظام الحكم كان عامل إيه في الوقت ده. والحياة الاقتصادية يعني الشغلانات اللي كانت موجودة في الوقت ده كانت عاملة ازاي. الحياة الاجتماعية يعني هتتكلم عن طبقات المجتمع فيها ايه. والحياة الفكرية والثقافية، كل الحاجات دي هتوضح لك شكل الحياة في الفترة دي كان عامل ازاي بالظبط. يلا بقى بينا نتكلم عن الحياة السياسية، يعني عايزين نعرف نظام الحكم بتاعه كان عامل ازاي في الوقت ده. طيب العثمانيين لما جم وحكموا مصر عملوا ايه؟ هقولك عملوا 4 هيئات معناها إدارات. الإدارات دي هتتولى حكم مصر، يعني مسؤولين عن الحكم مع بعض. أول حاجة الوالي أو الباشا، ده واحد السلطان العثماني بيعينه في مصر، بس مشكلته ان مدة الحكم بتاعته بتكون قصيرة جدا، يعني من سنة ل3 سنين. طيب هي ليه مدة الوالي بتكون قصيرة كده من سنة ل3 سنين؟ هيلحق يعمل فيها ايه الوالي؟ هقولك علشان ما يفكرش ان هو ينفرد بحكم مصر. اما بقى الديوان اللي بنقول عليه ديوان القاهرة، عامل زي مجلس الشعب دلوقتي، يعني بيتكون من مجموعة من الناس قاعدين مع بعض كده بيقرروا شوية قرارات. طيب تمام كده عرفنا الديوان. الحامية العثمانية دي حتة جيش صغير كده في الدولة العثمانية، يعني هدفه ان هو يحفظ الامن والامان ويدافع عن الولاية. إدارة الأقاليم يعني حكام الأقاليم. ليه؟ هو مين كان بيحكم الأقاليم دي؟ هقول لك، فاكر طبعا المماليك؟ اهو المماليك دول احنا استعنا بيهم في إدارة حكم الأقاليم. طب ليه استعنا بالمماليك؟ هقول لك لأن هم كانوا أدرى بشؤون الحكم، لان هم كانوا ماسكين مصر قبل العثمانيين. لو قالك بما تفسر حمل نظام الحكم العثماني في ثناياه، يعني في داخله عوامل ضعفه، هتقول له بسبب قصر مدة حكم الوالي اللي بتتراوح ما بين سنة أو 3 سنين. الديوان والحمية العثمانية كان ليهم سلطة على الوالي ذات نفسه، يعني ممكن يمشوا كلمتهم على الوالي. فنتيجة بقى لضعف الدولة العثمانية في الوقت ده تطلع البكوات المماليك اللي هم حكام الأقاليم للانفراد بحكم مصر. طيب ما تقولي كده يا مس واحد من بكوات المماليك اللي هم حكام الأقاليم حاول ينفرد بحكم مصر. هقول لك عندك علي بيك الكبير. علي بيك الكبير حاول ان هو يستقل بحكم مصر وصار الحاكم الفعلي لها 1768. علشان لما اجي اقول لك مين اللي استقل بحكم مصر وصار الحاكم الفعلي لها 1768 هتقول لي علي بيك الكبير. طيب هو مين بقى علي بيك الكبير ده؟ هتقول لي ده طبعا من بكوات المماليك اللي هم حكام الأقاليم. بيقول لك أول ما علي بيك الكبير استقل بحكم مصر عمل 3 حاجات على طول. أول حاجة تحالف مع حاكم جنوب الشام. كان في حاكم على جنوب الشام في الوقت ده عمل تحالف معاه. اسمه ايه حاكم جنوب الشام ده؟ اسمه الشيخ ظاهر العمر. وكمان أخضع الحجاز لنفوذه، يعني سيطر على منطقة الحجاز دي كلها. وطبعا دي كانت أهم منطقة في الوقت ده لأن فيها الكعبة ومسجد الرسول عليه الصلاة والسلام. وآخر حاجة عملها إن هو أرسل جيش لدخول دمشق. طيب الجيش ده هيكون بقيادة مين؟ هقول لك واحد اسمه محمد بيك أبو الدهب. محمد بيك أبو الدهب ده نائب علي بيك الكبير. يبقى سنة 1768 استقل علي بيك الكبير بحكم مصر وصار الحاكم الفعلي لها سنة 1768. وكمان تحالف مع حاكم جنوب الشام اللي هو اسمه الشيخ ظاهر العمر وأخضع الحجاز لنفوذه، وأرسل جيش بقيادة نائبه محمد بيك أبو الدهب لدخول دمشق. أنا سمع حد كده بيقول كده مصر مش هتكون ولاية عثمانية. هقول لك لأ، مصر هتفضل برضو ولاية عثمانية لأن حركة علي بيك الكبير فشلت. فشلت؟ هقول لك أيوة فشلت. ليه بقى؟
فاكر لما قلنا ان علي بيك الكبير ارسل الجيش بقيادة نائبه محمد بيك ابو الدهب لدخول دمشق؟ اهو محمد بيك ابو الدهب ده لما دخل دمشق راح السلطان العثماني تواصل معاه ضد علي بيك الكبير، وبكده محمد بيك ابو الدهب خان علي بيك الكبير وتحالف مع السلطان العثماني، وبكده فشلت حركة علي بيك الكبير. علشان لو جه وسألك بما تفسر فشل حركة علي بيك الكبير هتقول له بسبب انحياز محمد بيك ابو الدهب للسلطان العثماني ضد علي بيك الكبير، وبالتالي عادت مصر ولاية عثمانية تحت حكم محمد بيك ابو الدهب، وكان في منصب في الوقت ده عند المماليك اسمه شيخ البلد، يبقى عادت مصر ولاية عثمانية تحت حكم شيخ البلد محمد بيك ابو الدهب. يبقى كده احنا عرفنا ان حركة علي بيك الكبير اللي استقل بحكم مصر وصار الحاكم الفعلي لها 1768 فشلت بسبب ايه؟ بسبب خيانة محمد بيك ابو الدهب لعلي بيك الكبير. احنا كده اتكلمنا عن الحياة السياسية يعني عن نظام الحكم، وعرفنا ان سبب الضعف هو ان المماليك حاولوا الانفراد بحكم مصر، وخدنا واحد من المماليك اللي حاول ان ينفرد بحكم مصر وهو علي بيك الكبير. ولكن حركة علي بيك الكبير فشلت، قلنا بسبب مين؟ بسبب انحياز محمد بيك ابو الدهب للسلطان العثماني ضد علي بيك الكبير. تعالى بقى نتكلم عن الحياة الاقتصادية. اول ما تشوف الحياة الاقتصادية تعرف ان احنا هنتكلم عن الشغلانات زي الزراعة والصناعة والتجارة. قبل ما نبدأ كده لازم تكون عارف ان الحياة الاقتصادية وقت الحكم العثماني لمصر كانت متدهورة. يلا بينا نتكلم عن الزراعة ونشوف كانت عاملة ايه في فترة الحكم العثماني لمصر. بيقولك بقى ان العثمانيون لما جم مصر طبقوا نظام اسمه حق الانتفاع. اسمه ايه؟ حق الانتفاع. هو ايه حق الانتفاع ده يا مس؟ هقولك عارف الارض الزراعية بتاعتنا؟ اهي كل الارض الزراعية دي بقى كانت كلها ملك للعثمانيين، من الاخر يعني كانت ملك للسلطان العثماني. كل اللي بيعمله الفلاح ان هو بيزرعها وملوش حق ان هو يتصرف فيها، يعني بيتم تكليف الفلاحين بزراعتها وليس لهم حق التصرف فيها، فده بنسميه حق الانتفاع. النظام ده مين اللي طبقه؟ الدولة العثمانية. طبقوه امتى؟ لما جم يحتلوا مصر. لما يجي ويسألك ايه اول نظام تم تطبيقه في مصر اثناء الحكم العثماني هتقول له حق الانتفاع، وهيفضل نظام حق الانتفاع ده موجود لحد منتصف القرن ال17، لان في الوقت ده الدولة العثمانية هتكون دولة ضعيفة جدا، ولما كانت تيجي تلم الفلوس من الناس في ناس كانت تدفع وفي ناس لا، لانها كانت دولة ضعيفة في الوقت ده، فراحت مطبقة نظام جديد خالص في منتصف القرن ال17 اسمه نظام الالتزام. اسمه ايه؟ نظام الالتزام. يعني بتروح لواحد غني جدا في منطقة معينة وتقول له هتلمي لي ضرائب من المنطقة دي 1000 جنيه، انت وشطارتك بقى ممكن تلمهم 10000 عادي جدا ومعاك كل السلطة، اللي ما يدفعش ممكن تحبسه عادي. ده بنسميه الملتزم. فبالتالي الزراعة في الوقت ده هتكون متدهورة. لما يجي يقولك بما تفسر تدهورت الزراعة في مصر خلال العصر العثماني وأحوال المجتمع الريفي بوجه عام، هتقول له بسبب قسرة الضرائب وتعسف وظلم الملتزمين في جمعها. يعني ضرائب كتير والملتزمين الناس اللي بتجمع الضرائب من الفلاحين كانوا ظالمين. تاني حاجة الحكام ما بيهتموش بالأرض الزراعية، يعني الزراعة دي مش عايزة ترع وعايزة واحد يهتم بالري، فتاني سبب هو إهمال الحكام لتنظيم الري وإقامة السدود وحفر الترع. كده أنت عندك سببين أدوا إلى تدهور الزراعة في مصر أثناء الحكم العثماني: واحد، قسرة الضرائب المفروضة على الأراضي الزراعية وتعسف وظلم الملتزمين في جمعها. 2، إهمال الحكام لتنظيم الري وإقامة السدود وحفر الترع. تعال بقى نتكلم عن تاني حاجة في الحياة الاقتصادية وهي الصناعة. أول حاجة تقولها تدهورت وتأخرت الصناعة في مصر أثناء الحكم العثماني. السؤال هنا هتقول بما تفسر تدهورت وتأخرت الصناعة في مصر خلال العصر العثماني. أول حاجة هتقولها له بسبب تدهور اللي قبلها اللي هي الزراعة، فبالتالي هتتدهور الصناعة بسبب تدهور الزراعة. تاني سبب هقولك فاكر سليم الأول؟ اهو سليم الأول ده بقى خد أمهر الحرفيين والصناع وداهم الأستانة اللي هي ايه؟ عاصمة الدولة العثمانية، وإرسال أمهر الحرفيين والصناع المصريين إلى الأستانة عاصمة الدولة العثمانية. فبالتالي الصناعة اللي هتكون موجودة هتكون صناعة يدوية بسيطة رديئة. لو جيت وعكست السؤال وقلت لك ما النتائج المترتبة على إرسال أمهر الحرفيين والصناع المصريين إلى الأستانة أثناء الحكم العثماني، هتقولي أصبحت الصناعة يدوية بسيطة رديئة. احنا كده عرفنا ان الصناعة كانت متدهورة بسبب تدهور الزراعة، لان طالما الزراعة تدهورت اكيد الصناعة هتكون متدهورة. وكمان ارسال امهر الحرفيين يعني ارسال الناس الشاطرة الصنايعية الشاطرين ارسالهم الى الاستانة عاصمة الدولة العثمانية، فبالتالي الصناعة اللي هتكون موجودة في الوقت ده هتكون يدوية بسيطة رديئة. تعال بقى نتكلم عن ثالث حاجة في الحياة الاقتصادية: التجارة. لازم تكون عارف ان انت عندك نوعين من التجارة: تجارة داخلية وتجارة خارجية. التجارة الداخلية اللي بتتم داخل مصر، التجارة الخارجية بتتم بين مصر ودول خارجية.
سواء التجارة الداخلية أو التجارة الخارجية، الاتنين كانوا متدهورين أثناء الحكم العثماني لمصر. تعال نعرف أسباب تدهور التجارة الداخلية لمصر أثناء الحكم العثماني. بما تفسر تدهورت التجارة الداخلية لمصر أثناء الحكم العثماني؟ هتقوله بسبب تدهور الزراعة والصناعة. تاني حاجة بسبب افتقاد الأمن، لأن لو في سرقة كله هيخاف طبعا. تالت سبب إهمال الطرق البرية والإغارات المتلاحقة لبدو الصحراء عليها. يعني البدو اللي كانوا قاعدين في الصحراء كانوا بيطلعوا على أي تاجر معدي معاه بضائع، يروحوا واخدين منه البضاعة، فبالتالي ده يؤدي إلى تدهور التجارة الداخلية. يبقى ايه هي الاسباب اللي ادت الى تدهور التجاره الداخليه لمصر اثناء الحكم العثماني؟ هتقول له 3 اسباب: بسبب تدهور الزراعه والصناعه، بسبب افتقاد الامن، بسبب اهمال للطرق البريه والاغارات المتلاحقه لبدو الصحراء عليها. اسباب تدهور التجاره الخارجيه لمصر اثناء الحكم العثماني هما سببين. اقول لك، فاكر طريق رأس الرجاء الصالح اللي اكتشفه البرتغاليون 1498؟ اهو الطريق ده ادى الى تحول التجاره ما بين الشرق والغرب الى ايه؟ طريق رأس الرجاء الصالح، دون المرور بدولة مصر. هما كده مش هيدفعوا جنيه واحد لدولة مصر، فبالتالي ده هيأثر على التجارة بتاعتها. تاني سبب: منح الدولة العثمانية الامتيازات الأجنبية للدول الأوروبية. يعني السلطان العثماني بيدي امتيازات، يعني ما بيخليش الأجانب يدفعوا رسوم على البضائع بتاعتهم، أما المصري بيدفع رسوم عادي وزيادة كمان. اهي دي بقى بنسميها الامتيازات الأجنبية. تحول الطريق التجاري بين الشرق والغرب إلى طريق رأس الرجاء الصالح. 2. منح الدولة العثمانية الامتيازات الأجنبية للدول الأوروبية. تعال بقى نتكلم عن الحالة الاجتماعية في مصر أثناء الحكم العثماني. الحالة الاجتماعية كانت مقسومة لفئتين: فئة الحكام وفئة المحكومين. فئة الحكام كانت بتتكون من الأتراك اللي هم العثمانيين والمماليك، وكان لها كل السلطات في شؤون الحكم. فئة الحكام اللي بتتكون من العثمانيين والمماليك كانوا ماسكين مناصب مهمة جدا في الدولة، مناصب عالية في الحكم والإدارة والجيش. طيب فئة المحكومين اتقسمت لطبقتين: طبقة وسطى وطبقة دنيا. الطبقة الوسطى بتتكون من المشايخ وعلماء الأزهر ورجال الدين وكبار التجار، أما الطبقة الدنيا بتتكون من الفلاحين وصغار الحرفيين وعامة الناس. والطبقة الوسطى دي بتكون طبقة محدودة، أما الطبقة الدنيا دي طبقة أكثرية، يعني عدد الناس بتاع الطبقة الدنيا بيكون أكتر، اللي هم الفلاحين وصغار الحرفيين وعامة الناس. والطبقة الدنيا اللي هي الطبقة الأكثرية في المجتمع المصري، الطبقة دي عانت من الفقر والظلم وتفشي الأمراض والأوبئة، يعني عانت كتير. يبقى كده فئة المحكومين بتنقسم لطبقتين: طبقة وسطى اللي هي بتكون محدودة، والطبقة الدنيا دي طبقة أكثرية. والطبقة الوسطى بتتكون من المشايخ وعلماء الأزهر ورجال الدين وكبار التجار، أما الطبقة الدنيا بتتكون من الفلاحين وصغار الحرفيين وعامة الناس، ودي عانت من الفقر والظلم. الحياة الفكرية والثقافية في مصر أثناء الحكم العثماني كانت بتتسم بالجمود والتخلف. ليه؟ فاكرين العزلة اللي فرضوها العثمانيون على مصر لمدة 4 قرون؟ اهي الفترة دي بقى اتسمت بالجمود والتخلف، لأن مصر ساعتها كانت معزولة عن كل المؤثرات الحضارية والثقافية اللي كانت بتحصل فين في أوروبا أو في أي حتة في العالم. لما أجي أسألك سؤال: ما النتائج المترتبة على تدهور الحياة الفكرية والثقافية بمصر أثناء الحكم العثماني؟ هتقولي عندنا في الوقت ده كانت أكبر حاجة الناس كانت بتتعلم فيها هو الأزهر الشريف، كانوا بيتعلموا فيه كل العلوم. ترتب على ذلك اهتزاز مكانة الأزهر العلمية في ذلك الوقت، ولم يعد هناك اهتمام بالعلوم العقلية والرياضية والطبيعية. يعني ما عادش في حد في الأزهر بيهتم بالعلوم اللي هي الايه العقلية والرياضية والطبيعية، يعني العلوم اللي ليها علاقة بتشغيل العقل. كانوا بس بيهتموا بالعلوم الشرعية اللي هي علوم الفقه وحفظ القرآن الكريم، هي دي العلوم الشرعية. اما باقي العلوم اللي هي العقلية والرياضية والطبيعية لا، ما كانوش بيهتموا بيها. تاني حاجة هقولك تدهور الحياة الأدبية، يعني التأليف والأدب خلاص بقى مش موجود. تالت حاجة انتشار الجهل والدجل والشعوذة والخرافات، كل ده انتشر بسبب تدهور الحياة الفكرية والثقافية في مصر أثناء الحكم العثماني، أدى إلى انتشار الجهل والدجل والشعوذة والخرافات. وبكده نكون خلصنا شرح الدرس الأول في التاريخ، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.